أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على روح محمد في الأرواح، وعلى حسده في الأجساد، وعلى قبره في القبور. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة أنت لها أهل وهو لها أهل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد قاضت حيلتي أدركني يا رسول الله.